ما لا تعرفه عن أكبر دولة في العالم. دعونا نتعرف على بعض الحقائق التي لا يعرفها الكثيرون عن دولة روسيا، أو ما يعرف سابقا بالاتحاد السوفيتي. 1. أكبر دولة في العالم. هذه الحقيقة معروفة للجميع تقريبا، فالبلاد تقدر مساحتها بأكثر من 17 مليون كيلومتر مربع، وهي بذلك أكبر من مساحة أوروبا مجتمعة، كما أنها تشكل أكثر من 70% من مساحة قارة آسيا. بما أن روسيا تتواجد في كل من قارة آسيا وأوروبا، فإنها أكبر دولة في كلا القارتين من حيث المساحة، ومن حيث عدد السكان في أوروبا. 2. لها سواحل مع 12 بحرا. لكونها الدولة الأكبر في العالم من حيث المساحة، فإنه من الطبيعي أن تمتلك سواحل على أكثر من بحر. في الواقع تمتلك روسيا سواحل على 12 بحرا تنتمي إلى 3 محيطات. 3. أعمق مترو في العالم. يعتبر مترو موسكو من أجمل المحطات في العالم بفضل شكله الفريد من الداخل، مع الأعمدة والنقوش والرخام، والشبيه إلى حد ما بالمتاحف. لكن هذه المحطة لا تشتهر فقط بجمالها وديكورها الغني، وإنما أيضا لكونها أعمق محطة مترو في العالم، وبعمق يبلغ 73 مترا تحت الأرض. 4. هناك 40 مدينة مغلقة. في الوقت الحالي تضم دولة روسيا في داخل أراضيها 40 مدينة مغلقة. هذه المدن تابعة بشكل كامل إلى وزارة الدفاع الروسية، ويحتاج الزائر إلى تصريح من أجل دخول تلك المدن التي تعد بمثابة مناطق عسكرية. بالرغم من أنها مدن مغلقة، إلى أنه من الممكن زيارتها، كونها تستضيف عددا من الأحداث الرياضية والثقافية. 5. فقط 4 كيلومترات تفصل روسيا والولايات المتحدة. عند إلقاء نظرة على خريطة العالم، يبدو أن دولة روسيا تقع في شرق بعيد للغاية عن الولايات المتحدة الأمريكية، لكن قد يتفاجأ العديد بأن الولايات المتحدة لا تبعد سوى 4 كيلومترات عن أراضي روسيا. في وسط المحيط تتواجد 2 من الجزر الصغيرة، أحدها تابع لروسيا وأخرى للولايات المتحدة، والمسافة بينهما لا تقدر بأكثر من 4 كيلومترات. ومع هذه المسافة البسيطة، إلى أنه من الغريب معرفة أن الفارق الزمني بينهما يبلغ 12 ساعة. 6. أعمق بحيرة في العالم. تعد بحيرة بايكال البحيرة الأعمق ليس في البلاد فقط، وإنما في العالم. بايكال عبارة عن خزان ضخم يضم أكثر من 20% من المياه العذبة على كوكب الأرض، وتعد أيضا البحيرة الأقدم. يعتقد أن البحيرة تشكلت قبل حوالي 25 مليون سنة، وعبر التاريخ كانت موطنا للعديد من الكائنات والنباتات الفريدة، ولا تزال كذلك. تعد البحيرة فريدة من نوعها بشكل كبير، لدرجة أنها محمية من قبل منظمة اليونسكو العالمية. 7. لم تكن هناك عبودية في روسيا. ساعد العبيد على مر التاريخ في زيادة ثروات الأغنياء والدول بأكملها، وهناك أكثر من مثال على ذلك في قارة أوروبا وفي أمريكا الشمالية. بينما تفتخر روسيا بأنها لم تكن مسرحا لأي من أنواع العبودية، أو على الأقل أقل من جيرانها في القارة. السلطة على الناس العاديين كانت موجودة، لكن مفهوم العبودية لم يكن كذلك. 8. حدود مع 16 بلدا. كأكبر دولة في العالم، من الطبيعي أن تكون روسيا جارة لأكثر من دولة. في الحقيقة روسيا تشارك حدودها مع 16 دولة، 14 دولة منها تتشارك معها الحدود البرية. أطول الحدود البرية لدولة روسيا هي مع جارتها كازاخستان، وتليها الصين. وتشارك روسيا حدودها البحرية مع 2 من الدول، هي الولايات المتحدة واليابان. 9. الأمريكيين الأصليين هم أحفاد الروس. بسبب قرب أراضي كاماتشاتكا وشواطئ ألاسكا، كان السكان الأصليون في القارتين على اتصال وثيق إلى حد ما، وقد ساعد هذا الحدث أيضا حقيقة أنه في أشهر الشتاء كانت هناك إمكانية للمشي من البر الرئيسي إلى آخر. بناء على ذلك، وبالإضافة إلى أوجه التشابه الخارجية والثقافية والتقليدية، يمكننا أن نستنتج أن الأمريكيين الأصليين والأسكيموز قد
قد يكون من نفس الجد. 10. أطول سكة حديد في العالم. يربط سكة الحديد العابرة لسيبيريا بين مدن الشرق الأقصى وشرق سيبيريا مع موسكو، ويبلغ طول هذا الخط حوالي 10,000 كيلومتر، ما يجعله أطول خط للسكك الحديدية في العالم. تم الانتهاء من هذا الخط عام 2002. تبدأ هذه السكة من مدينة موسكو وتنتهي في فلاديفوستوك، ومن أجل السفر بينهما على القطار قد يحتاج المسافر إلى 6 أيام. عزيزي المشاهد، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات، وذلك ليصلك كل جديد.